الوبر أو الزلم أو كما يسمى محلياً الثفن هو حيوان بري ينتمي إلى فصيلة الثدييات. اسمه العلمي هايركس بروكافيا، واسع الانتشار في المناطق المدارية وشبه الاستوائية الجافة في جنوب غرب آسيا وشمال وشرق أفريقيا. في سلطنة عمان ينتشر الوبر في معظم الجبال الجيرية التي تكثر فيها الصدوع والشقوق والجحور في محافظة ظفار.